تشكي لوباتك وين سبب الليل. انا قاصد نبي الحلال، انا قاصد نبي الحلال، انا قاصد تبقى في الجون. نزفك وندير وشون، كلامك غلط مو مضمون. افهم من اما في ينقال، افهم من اما في. طبعا شبابنا، السلام عليكم. راح يصير شد بين الأبطال الاثنين، بين أبو درع ابن النجف والولد أبو سعد، بتحكيم البصمة بشهودي أنا طبعا الطرف الثاني. والولد رادوني أحكم حق الله، إذا نزلت نقطة على أبو درع أنزلها، وإذا نزلت نقطة على الكلايمر أنزلها وأقول له هاي نقطة. حبي أبو درع، قابل بيت هو كلايمر؟ اي حب، قابل اني السيل كلامر طيز السعوديه، وشرط نربط من خيال الدول سئله. okay حبي، انت كلايمر قابل وردة؟ كلايمر. اي اكيد حبي. okay، طبعا شبابنا، نفس ما قلنا لكم وذكرنا بالقانون، انا طرف ثاني بالبصمة. الولاد هو اللي تنزل عليه النقطة، هو يذكرها بلسانه. هسه نزلت النقطة على ابو هذا ابو سعد كلايمر. نقدر نكمل هسه. هسه 1-0 انا، وهسه شو اسمه؟ إيه. انا 1، انا 1-0. okay. ايه، 1-0، okay. حبايب، واحد ينزل. انا فاتح تصوير، انا فاتح تصوير. يلا شد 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 كلامر، لا نيتشم. انا شد، ما افتح تصوير شلون؟ خايف من الموت. انا ابوك لا ابو الفرخ ابو شيبه، انيتش امك انت وزنوبه، اشرب على طيز امك سوبه. انا ابوك لا ابو الزنابه لا ابو شبابه، امك على ارم شيبه، تدفع بطيز السعوديه. اريد اتعب واعيد الدوم، خايف ما يفيد البارد وينصحني رايه، انا اعرف انه شيريد. طيز ام هاي يا بعد قلبي، انا وراي مشيبه النقطة، هاي النقطة. تالي يصعد بيها يريدها. حبيبي كلامر، طلعت عليك النقطة الثانية بتحكيم البصمة. شنو نتعارك عليها وتنحسب. اقتراحك او ردك على النقطة وردة كلايمر؟ يريد على الحاضر يفوز. الو كلايمر. كربلاء مسوي. تعتبره طرح شنو؟ ابو درع حبي، بيناتكم حبي، شنو ردك؟ حبي، ما طول ولد قال طرح مو طرح ما له علاقه. حبي، تحكيم الولد حق الله، ما طول هو طلب ثاني حق الله لو لا. okay حبي، سد لنا البصمه حبي، ما طولت الطرف ثاني، سد لنا البصمه حبي. طبعا السلام عليكم. وعليكم السلام. صار شد بين الابطال الثنين، الولد ابو درع وكلايمر اللي هو السعودي ابو سعد السعودي، بتحكيم البصمه، وانا خلوني الطرف الثاني ويا البصمه، وانا اللي انزل النقاط، يعني برضاتهم هم اثنيناتهم، والبصمات موجوده عند الولد ابو درع وعندي وعند هو كلايمر نفسيته. فالمهم شبابنا، طبعا هو الولد نزل النقاط بلسانه اللي هو هذا كلايمر السعودي، وموجود البصمات عند ابو درع وعنده وامات كذلك. فنقول لكم تم خضوع كلايمر ابو سعد على يد ابو درع 3-0، واتفقوا ان هم يشدون من خيال مو محافظات، خيال الدول. حبيبي ابو درع، عندك شيء تقوله؟ حب، انا صرت يعني خيال السعوديه، صح حب ولا لا؟ إيه استاذ، صرت خيال السعودية. بارد للسيد انا. يا قلتك بالفضاح مالتك بيك، انا بطيز اخيتك الحاط بينا شان لعيب العراق العظيم، يعيش العراق كلا للعملاء. طبعا شباب، احنا كاتبين على الطيب ما.